آخر مكالمة. في يوم من الأيام شاب اسمه كريم كان راجع البيت متأخر، تعبان وعايز ينام. فتح الباب ودخل أوضته، رمى الموبايل على السرير وقعد يرتاح. فجأة الموبايل رن، رقم مجهول، والساعة 3 الفجر. كريم هيزيتيتد وفتح المكالمة، وسمع صوت ست كبيرة بتتنفس بصعوبة، وقالت له أخرج من الأوضة حالا. قبل ما يسألها المكالمة اتقفلت. كريم افتكرها هزار، لكن بعد دقيقتين رن تاني، نفس الرقم نفس الصوت، بس المرة دي قالت هو راك دلوقتي. كريم لف بسرعة، مفيش حد، البيت ساكت، بس باب الدولاب كان مفتوح شعره. الموبايل رن للمرة الثالثة، ولما رد سمع صوت حد بيزحف جوه الدولاب. المكالمة قالت بصوت منخفض اقفل النور قبل ما يخرج، والنور اتطفى لوحده. ومن اللحظة دي محدش شاف كريم تاني.